اهلا بيكم معاكم الدكتور طارق عبد الحميد من midlearn.app. الحقيقه هنا هو في كويك نوت سريعه حبيت اقولها لكم على الكاردياك اكزامينيشن. الدكتور اللطيف اللي واقف في الصوره ده دخل عمل كاردياك اكزامينيشن وشاف اللور ليمز ولقى مفيش اديمه في اللور ليمز، راح كاتب كومنت مفيش اديمه في اللور ليمز، نو كاردياك اديمه. ايه الغلطه اللي وقع فيها؟ يلا في خلال 15 ثانية عقبال ما ارتشف الرشفة دي تكونوا فكرتوا في الإجابة وتشوفوا لنا الغلطة اللي وقع فيها الدكتور ده عشان ما نكررهاش احنا في حياتنا العملية في الكلينيكال ميديسن. الغلطة باختصار شديد انه نسي يكزامن الباك بتاع العيان. اي عيان كارديولوجي راقد كده بالمنظر السوباين ده ممكن الإديمة الجرافيتيشنال إديمة تبقى متحوشه تحت في الباك، فيوم ما يخلي العيان يجي على ظهره وتبص تلاقي الإديمة موجوده وبيتنج إديمة على الباك وعلى السيكرم بالذات، فتبص تلاقي ان هو نسي اكزامن الباك ونسي يشوف سيكرال إديمة. هي دي كانت غلطته. قبل ما تقولوا او اي حد يقول ان مفيش كاردياك إديمة لازم ناخد بالنا العيانين السوباين دول ممكن بالجرافيتي تبص تلاقي الإديمة متحوشه في الباك وبالذات سيكرال إديمة بيتنج إديمة على السيكرم تقول لك ان موجوده كاردياك إديمة. ما نقدرش نكسكلود في عيان سوباين من غير ما نعمل باك اكزامينيشن زي ما احنا شايفين. والى اللقاء مع نقطه اخرى باذن الله.